السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم كتشوفوا هذا la vidéo. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد ال glace اللي كيجي زوين وسهل، غيصاوبوا معكم ولدي ان شاء الله. كنحتاجوا هنايا هاد la mousse هادي ديال الفانيلا او ال glace اللي حتى هو ديال الفانيلا، واحد نص لتر الحليب، وعندي هنا بيمو كيف ما كان ديال الشكلاط، وواحد دانيت الكراميل. وهنايا نتوما عندكم تزيين اختياري بغيتو اللي عندكم. انا كان عندي كاوكاو مهرمش فهو اللي غادي ندير، نتوما على حسب اي حاجة ممكن ما ديروش. كنديروا ضروري يكون الحليب وهذيك la mousse تكون هاد la crème يكونوا في الفريغو باردين عاد نديروهم. صافي كما كتشوفوا هنا خويت الحليب وخويت سميتو la mousse ديالي صافي. وهو ولدي هو اللي كيصاوبو، غادي يبقى يحرك هكا حتى كيعقد لينا كيطلع. المهم هادو المكونات الاساسية اللي عطيتكم، ومن بعد انا غادي نضيف نيدو. بالنسبة للنيدو اختياري، اللي عنده يديرو اللي ما عندوش ما يديروش. هو كيعطي واحد المذاق زوين، واحد الاضافة اللي هي زوينة كتعطيه. انا عندي غادي نستعملو في الاخر ان شاء الله. صافي هنايا راه غيبقى يطرب بال batteur حتى يعقد، يقرب يعقد، وموراها عاد غادي نضيفو ولدي. غنضيفو 3 المعالق ديال اللي نيدو حليب، الحليب ديال نيدو. والمعالق صغار ولا كبار؟ كبار. يلا دير 2 معالقات، 3 المعالقات. احنا درناه، ها هو الكاس. صافي دابا هنا راه صافي راه عقد. شنو غادي نديرو دابا؟ يلا غنديرو البيمو، يلا موراها نديرو الدانون. لا هذاك دانون حتى الاخر، دانيت هذاك. يلا كراميل حتى الاخر، دير بشوية خوي بشوية. احنا درناه باش نصاوبو la glace يكون واعر. صافي تبارك الله عليك، انت اللي كتصاوب ليا la glace، الله يرضي عليك. يلا صافي هنايا خلطته مزيان، وهنا كناخذ ال moule اللي غنصاوب فيه، درت ليه القاع ديالو بالسلوفان باش ما ينزلش، وحطيته في تحطوه في التبصيل ولا في لاطا ولا في اي حاجة غتدخلوها المجمد congélateur. صافي درتو وخليت واحد شوية، غندير واحد الطويصه غنديرها بواحد النكهة اخرى. ضفت ليه هذاك الكاوكاو اللي عندي، نتوما ممكن تضيفوا اي حاجة بغيتو. صافي هنايا وغادي ندير النكهة ديال ال pistache، ممكن ديروا نتوما اي نكهة. المهم هنايا باش خليط واحد درت منه 2. بصراحة جربوه، غير كيجي المذاق غزال كما قلت لكم. هنايا النكهة ديال ال pistache. صافي غادي نخلطها. صافي هنا درتو في الطاسه، غندير عليه سلوفان وغندخلهم فريكو. هنا راه ممكن تخليوهم 6 ساعات ولا 7 ولا يباتوا، انا بيتهم. صافي هنا زوقت بدانيت الاولى، انا اللي زوقت في الثاني، راه خليت ولدي هو اللي دار كما بغا. المهم ما نضحكوش لي على ال finition، المهم هو المذاق و la glace اللي ساهل وزوين. هادشي اللي كاين بصحتنا، اللي جربو حتى هو بصحته وراحته. ندوق، خذ من يلا. واعر، جربوا معنا الفيديو واعر واعر جا واعر. شتي تبارك الله عليك الشاف ديالي. ما تنساوش ديروا like، وديروا like، ديروا like على like، يجيكم واعر la glace. انا دابا يلا تناكل فيه. وسختي حوايجك ماشي مشكل، ما تغسلو ولا ما نبدلو. صافي، صحة والراحة. غادي نجربوا هذا الفيديو، صحة والراحة. باش. باش الوليداتكم يعاونوك الا كبروا ويبقاو يصاوبوا لك اللي بغيتو. هادشي اللي قلت انا هو الاحسن. اييه، دابا حنا غنقطعوه. ها هو la glace. دابا عاد هاد la glace الكبير هو اللي صوبنا انا وماما. هذا هو الشكل ديال la glace ديالنا، كيجي زوين. كنتمنى انكم تجربوه ويكون عجبكم la vidéo. السلام عليكم.